عليكم، مرحبا بكم معنا toujours في هذا الثقة. أزول فلاون كالعادة، هذا الثقة جبت لكم toujours تجيب لكم la chambre جديدة. نتوما تنتظرونا يوميا في la page تاعنا، حنايا toujours عند الموعد نكونوا معاكم، toujours نجيب لكم جديد، toujours نخمو عليكم. هذا الخطرة جبنا لكم la chambre ميليسا. la chambre ميليسا هذه حاجة كما يقول لك صنع جزائري، حاب يقول حاجة la force la force la force، حاب يقول صنع محلي. واش راح نقول لكم؟ هذا الثقة كالعادة، كثر خيركم اللي toujours راكم abonnés معنا، كثر خيركم اللي راكم toujours تنكوراجيو فينا، بكم نتوما حنا نزيدو نطلعوا للمستوى، حاب يقول نطلعوا toujours للقمه، القمه تكون بالعائلة الكبيرة تاعنا، القمه toujours تكون بكم نتوما اللي toujours تعيطونا تفرحوا بينا وحنا رانا نفرحوا بكم. ناس الشرق، ناس الغرب، الوسط، 48 ولاية، حاب يقول surtout تاع العاصمة اللي جاونا اليوم، مرحبا بهم toujours عندنا هنا في القليعه ولاية تيبازا. la chambre ميليسا حاجة ما شاء الله، quatre portes اللي دومونداو quatre portes، هاد الخضرة انا جبنا لكم la chambre quatre portes، quatre portes في ال blanc اللي دومونداو بزاف la couleur بيضاء وتكون شوية كبيرة largement. هاد الخضرة جبنا لكم حاجة في ال moyen، حاجة ما شاء الله، la finition décor simple simple حتى ما تيماجينيوش. la chambre ميليسا هذه كيما قلت لكم تمتاز بربعه بيبان، زوج بيبان تاع الوسط فيهم miroir تاعهم ما شاء الله، حاب يقول كبيرة complet. الباب اللي منا côté droite en bois، مخدومة en bois ب la finition ما شاء الله. درنا لكم miroir صغيرة هنا ovale، toujours bien sûr مع ال poignée تاعها toujours ثاني في ال miroir. نولي لهنا côté droite، côté droite تاعها فيها اربع دفات، حاب يقول اربع طاجيرات، واحدة زوج ثلاثة اربعة séparés، la finition ما شاء الله bien كيما يقول لك bien solide. la chambre هادية bien solide. نولي لهنايا côté milieu، نروح لل milieu تاعها اللي خدمنا لها deux portes، فيها dressing وين تعلق المراة القش تاعها bien sûr مع طاجيره، حاب يقول دفة. la chambre هذه اللي تبدا toujours كيما تشوفها la finition من برا راح تشوفها من الداخل، حاب يقول كامل بيضة. derrière تاعها ما شاء الله، ثقة في ال derrière يتنحى، حنا عندنا toujours نثيقوا روحتنا مع ال client تاعنا. نولي toujours côté gauche، côté gauche bien sûr كيما côté droite، ربع دفات، ربع دفات، والدفه الخامسة toujours تجي من تحتها. حاجة ما شاء الله الله يبارك. خاوتنا كيما العادة كي نشوفوا l'armoire مولو le lit، le lit تاعها اللي فيه متر وستين على متر وتسعين، حاب يقول العرض متر وستين على متر وتسعين. le grand dossier تاعها خدموه capitonné في ال simili-cuir، ماهوش كتان، حاب يقول حاجة simple وسهلة للمسيح. capitonnage تاعها خدموه bien fini، le cadrement toujours en bois rouge كامل، حاب يقول كاع باللوح. نولي le petit dossier تاعها، le petit dossier تاعها toujours حاب يقول كيما le grand dossier راح يكون le petit dossier capitonné، حاجة ما شاء الله. وانا خدموه كامل بال bois، داروا عالي شوية على الارض، la finition تاعها ما شاء الله. le lit le vrai simple lit، حاب يقول هذا le lit خدمناه simple simple حتى ما تيماجينيوش، حاب يقول ال chambre كامل في ال simple. les tables de nuit تاعها ما شاء الله يشعل بال LED. دوك نوريكم الصورة الليلية تاعها، الصورة الليلية تاعها هاي كان واسمو ال table de nuit تاعها، قاعدة زجاجيه من الفوق، قاعدة زجاجيه من الفوق، وعندك هنايا tiroir، tiroir fini، حاب يقول واش تشوف la couleur واش تشوف ال motif راح تلقى le même motif مع la garde-robe ولا la coiffeuse. هذا الثقة كيما عاودتكم toujours ال simple ال simple ال simple وحاجه ما شاء الله. نولي la coiffeuse تاعها les modernes، la coiffeuse اللي خدمناها moderne، la coiffeuse اللي خدمناها style L، la finition toujours لهنايا كيما la garde-robe، حاجة ما شاء الله toujours كي la garde-robe كيما تشوفها خدمناه كامل بال LED لهنايا يشعل بال LED. حاب يقول في النظرة الليلية تبان لكم la chambre، قاعدة زجاجيه هنايا في الكبيرة وقاعدة زجاجيه لتحتها، les tiroirs تاعها ما شاء الله. هذه تعذيق، حاب يقول table la coiffeuse هذه تعذيق. هذا ثقة كيما عاودتكم. دوك نوريكم الصورة الليلية ونعاود نولي لكم ان شاء الله. خاوتي خواتاتي رانا في الصورة الليلية تاع la chambre. la chambre هذه ميليسا demandée توصل عندك حتى للدار بسومه معقولة. دوك نوري لكم السومه. في كيما يقولوا toujours كالعادة في اخر الفيديو هذا ولا المشهد هذا. Le garde-robe تاعها، la garde-robe تاعها خدمناها بال LED، شعل كامل بال LED. الصورة الليلية ما شاء الله، حاب يقول ال chambre كالعادة شابه في النهار وشابه في الليل. La coiffeuse ديالها كمثلي وكذلك بال LED، شعل كامل بال LED لهنايا. و les tables de nuit تاعها demandez la couleur اللي حبيت نديروها لك. حاب يقول هذه من مؤسسة هذا الثقه، حاب يقول تحب ديرها vert نديروها vert، تحب ديرها روج نديروها rouge، la couleur اللي تحبها نديروها. خاوتي وخواتاتي كيما عودناكم بعد ما شفتوا النظرة الليلية تاع la chambre هذه يا ميليسا، دوك كالعادة راح نقول لكم le prix، بصح نقول لكم على le pack. Le pack باش نذكركم فيه، le pack هو اللي يسوى على برا 5 ملايين ونص، حنا عندنا هنا في مؤسسة هذا الثقة 3 ملايين. Le pack واش فيه؟ فيه 6 حوايج، فيه matelas détente premier choix كالعادة 12 سنة garantie، حاجة ما شاء الله. اي مشكل في ال matelas حنا نتحملوا مسؤوليته. نولي le sommier، le sommier كالعادة coffret، le sommier مخدوم كامل en bois، حاجة ما شاء الله. نولي le pouf تاع العروسة مخدوم كامل بالريش. ونروح le porte-manteau style importation، حاجة كما يقولوا حنا toujours قوية قوية. وزوج مخايد ومسند كما عودناكم. هذا الثقة راح ت proposer لكم السومه هذه toujours في المعقول. عاود ما تشريها ب 5 ملايين ونص راح تشريها عندنا ب 3 ملايين. La chambre السومه تاعها اللي تحت proposer لكم مؤسسة هذا الثقة هو 14 مليون و800 مع النقل والتركيب لجميع الولايات. marquer عندك النقل والتركيب لجميع الولايات، تتصل la chambre هذه تكون عند باب دارك بين ليلة وضحاها. حاب يقول ترقد تنوض تلقاها عندك. واش راح نقول لكم؟ Les abonnés تاعنا كثرونا من ال j'aime، عيطونا، appelez ونا، كل وقت يكون عندكم. واش راح نقول لكم؟ بعد اليوم الشاق اللي تعبنا معاهم، بس نقول لكم تعبكم راحة، حنا رانا هنا باش نخدموكم. افرحوا بينا، abonnez معانا، partagez معانا، كثرونا من ال j'aime. سلام.